نصف قرن ويعيش اليوم كهلا بين هذه الفوضى التي تنسقت لتشكل معرضا على طريق بلدية القصر بولاية بجاية. نقول لك sincèrement، كاع اللي راك شايف كاع هنا pendant 34 عام، c'est les rêves d'enfance تاعي، عطا لي ربي كي كنت صغير، c'est les rêves de mes bizarres d'enfance. كابوس قديم تحول إلى إبداع وجمال لا لغة له إلا النظر مليا في تفاصيل هذه الأخشاب. اسمع، اتعيش تلقى ال monde، انا تعيش كيون دوني تسمع بوت، c'est un monde fou. نهضر لك شوية هكذا شوية هكذا باش يفهموا كاع. اسمع، j'ai passé le rêve هذيك كي كنت صغير، j'ai passé على بالك peut-être un mois، 2 mois dans le coma، peut-être 3 mois، زعما ديني 3 mois، mais رحت في dans un rêve bizarre، mais le rêve bizarre هذاك هاي c'est le rêve هذا اللي شفتوه dans، mais ما شفتوش هكذا la nature، الطبيعة هذيك comme un brouillard قدامي، mais je vois le rêve هذيك. تحف خشبية بلغت أصقاع الأرض وفرضت على الفضوليين التوقف مطولا كي تسمع قصة كمال ولغة الخشب. الخدمة تاعي، المعيشة تاعي بالفن هذه، كي نبيع حاجة est-ce que je vois tout le monde، tous les 40 ولاية يحبسونا، même des étrangers، زعما كاع je reçois نبيع حوايج هادو les sculptures تاعي، حاجة صغيرة، mais حق نعيشها كارثة. نقول لك sincèrement، باش نقول لك انا، mais اني نعيش ال plaisir، loisir تاعي à l'aise، tranquille، moralement tranquille. تركنا كمال بين أشباح كانت رفيقته في السنوات الأولى من طفولته، وهذه الأخشاب المسندة تنتظر هي الأخرى أن تتشكل على هيئة ما بخيال هذا الفنان العصامي.